السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نزهة المهرة العربية الأصيلة، وكيف كنتو معاها في المطبخ ديالها اليوم نتوما معاها في لاتولي ديالها، وتكونوا معاها ان شاء الله في المكتبة ديالها كل مرة وراكم تتنقلوا معايا. اليوم ان شاء الله جيت للمحترفات الراندا او المحبات لفن الراندا بهذا الموديل هذا ديال الضرس المغلف ديال جوج والملاقيه ديال السلسول. راني دارها ديجا في القناه ديالي، فالمهتمات ينزلوا يشوفوا في القناه ديالي غيلقاو تطبيق الضرس ديال الملاقيه ديال السلسول. وهذا كيف قلت لكم الضرس ديال جوج، كيف شفتوا كيف كيجي زوين متيحف ودغيا كيطلع وزوين، كيجي الشكل ديالو زويون هكايا. هرمات صغيورين تيجيو في الكم ديال الجلابه او القفطان. فكيف كتشوفوا هاد الثوب هذا فيه جوج ديال اللوينات، البوردو والكري. انا خدمت جوج ديال الالوان باش يتواتى مع اللون ديال الجلابه. شفتوا الشكل ديالو كيف كيجي جميل. والطلاقيه ديال السلسول كيف كتشوفوا حتى هي كتجي زوينه وتطلع زوينه. انا كتعجبني الطلاقيه ديال السلسول فكنعملها بزاف ديال الجلالب. هنا من القدام درت ثلاثيه غنيه عن التعريف طبعا. حتى هي غتلقاو الدرس ديالها ان شاء الله عندي في القناه ديالي. فلكل المتتبعات والمهتمات مرحبا بكم معايا. فطبعا كيف كتشوفوا انا ديجا لكم راني باديه، فخليت ريسات باش تبداو معايا التطبيق ديال الدرس. فطبعا انا كملت اللون الرمادي او الجري، فغادي نطبق طبعا اللون الثاني اللي هو البوردو او الاجوري. فطبعا تنزل الغرزه ديال الراندا، كنخدم فيها جوج ديال اللويات هكذا، كندير سنينه وكنمشي بهذا الشكل هذا. غادي تشوفوا معايا حتى لنهايه الفيديو. نتمنى ان الشرح يكون واضح، فما تنسونيش دائما بالطلب الكلاسيكي لايك واشتراك وتعليق بناء يفيدني التحسين ان شاء الله الفيديو ديالي للاحسن، وانتم معايا الشكل اللي يرضيكم. شكرا.